الله والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا كما شفنا في الفيديو الأول لا ديفينيسيون ديال ان توrseur. ندير واحد الريكابيتولاتيف صغير. Donc un torseur s'écrit de deux manières. Donc s'écrit de deux manières. La résultante et le moment. Résultante عقلوا على السمية et le moment au point A. A هنا كنكتب la base ديالي la base وهنا le point. Deux écritures puisque هادو deux vecteurs donc كيتكتبوا على شكل composante suivant la base. مثلا إلا كانت la base x y z ياك كيتكتب composante suivant x plus composante suivant y plus composante suivant z. La même chose بالنسبة le moment. LMN كناخدو بحال هكذا LMN. هذه la représentation horizontale. كاينه هذه هي la première représentation. كاينه la représentation verticale كتكتب la base ديالك هنايا YZ كتكتب bien sûr la base ديالك وكتكتب les composantes verticales يعني A هنايا B هنا C هنا L M N. هذه هي la deuxième représentation ديال un torseur quelconque, un torseur au point A. Donc هادوما les deux représentations اللي كنا شفناهم. دابا غادي نشوفوا les types des torseurs. Donc les types des torseurs. Les types des torseurs. Donc, بالنسبة les types des torseurs, كاين 4 types. كاين 4 types. البروغرام كاين 4 types. كاين بالنسبة الهدف ديال أو الدور ديال التورسور قلنا simplifier l'étude de la mécanique. والميكانيك كاين torseur كاين statique كاين cinématique وكاين cinétique وكاين dynamique. دونك بالتالي كل واحد غادي يكون torseur ديالو. كاين دي torseur statique غادي نشوفو كل واحد بالتفصيل. كاين torseur cinématique كاين torseur cinétique وكاين torseur dynamique. كاين torseur dynamique. Donc هادو هما les 4 types ديال les torseurs. torseur statique, torseur cinétique, torseur cinématique, torseur dynamique. يعني واحد البروبليم يتحط لك وراك خدام في الديناميك لمن غادي تعيط لو torseur dynamique. كنت خدام في السينماتيك غادي تعيط للتورسور سينماتيك. ولكن لا فورم ديال التورسور واش غادي تبدل ولا ما غاديش تبدل؟ لا ما غاديش تبدل بيان سور. ان تورسور كيتكتب على هذا الشكل كيبقى يتكتب على هذا الشكل. في بوين هنا كتكتب لا باز ديالك كتكتب هنا لا ريزولطونت و لو مومون او بوين ا او بوين ا. دابا كيبقى لي نحدد شنو هي هذيك لا ريزولطونت. يعني شنو هي ريزولطونت؟ ريزولطونت يعني سميه. ولكن هاد لا ريزولطونت غادي تبقى تاخد لا ريزولطونت كنعتبروها حوايج اخرى. بحال مثلا ناخدو هاد التورسور ستاتيك ياك غادي ناخدو تورسور ستاتيك غير كوم اكزامبل باش نمشيو بيان سور ايتاب باغ ايتاب. ناخدو هذاك التورسور ستاتيك. تورسور ستاتيك نعرفو شنو هو ستاتيك. نعرفو شنو هو ان تورسور ستاتيك.
Bien sûr, un torseur statique, c'est un outil mathématique. Un torseur statique, ou un outil mathématique qui permet de modéliser une action mécanique. يعني بحال مثلا l'action. غادي نشوفوا شنو هما les actions mécaniques. Bien sûr هادو مع الوقت غادي نفهموهم. action mécanique هو اي سبب كيؤدي واحد الجسم كان في حركه ولا في سكون ولا في سكون ولا في حركه. دونك هذا هو التورسور ستاتيك. التورسور ستاتيك هو ليتود ديال ايتود كيتسمى تورسور ستاتيك ولا كنسميوه تورسور دي زاكسيون ميكانيك. كيتسمى اوسي تورسور دي اكسيون ميكانيك. تورسور دي اكسيون ميكانيك. دي اكسيون ميكانيك. باغ اكزومبل هاد التورسور كيتكتب على هاد الشكل. لو تورسور دي اكسيون ميكانيك كيتكتب على هاد الشكل. بيان سور لا باز هنايا لا ريزولتونت و المومون او بوين ا. راه لاحظتوا بلي نفس الكتابه ولكن هنا لا ريزولتونت représente la force. La force كنعرفوا شنو هي la force. La force F. Force et كنعرفوا شنو هي la force. La force شنو هي؟ C'est une action mécanique. La force c'est une action mécanique. Action. بحال اللي كنقول action mécanique qui permet de quoi? Qui permet de مثلا de tirer quelque chose. Pousser مثلا pousser quelque chose. etc. Donc هنايا في التورسور ستاتيك يعني في التورسور دي اكسيون ميكانيك. هاد لي تورسور شنو هو الهدف ديالهم؟ الهدف ديالهم هو اننا كنسامبليفيو الحساب. والهدف ديال الميكانيك شنو هو اننا نلقاو لي زيكواسيون ديال الموفمون دو سوليد. لي زيكواسيون دو موفمون. هادوك لي زيكواسيون دو موفمون دونك خصنا نلقاوهم. باش كنلقاوهم بهاد لي تورسور هما اللي كيسامبليفي لنا لا طاش في السا. كنلقاو لي زيكواسيون. دونك باغ اكزومبل قلنا شفنا بلي ان هاد لي تورسور ستاتيك. لاحظوا هاد لا ريزولتونت خدات لا فورم ديال من لا ديال فورس. دونك ليتود ديال لا ريزولتونت غادي تكون ليتود ديال لا فورس. ولا فورس كنعرفوها هي واحد لاكسيون ميكانيك كي بيرمي دو تيري و بوسي كيلكو شوز. ياك دو بوسي ولا تيري ولا. دونك لا ريزولتونت شوفوا خدات هنايا لا فورس. لو كان نمشيو مثلا تورسور سينيماتيك غادي نلقاو بلي ان لا ريزولتونت كتاخد شنو كتاخد لو فيكتور انستونتاني دو روتاسيون. هذاك الا عرفتوه اوميغا اللي راه شفنا في لو شابيتر 1 لو فيكتور فيتيس انستونتاني دو روتاسيون. لو كان نمشي مثلا للتورسور سينيتيك كنلقى بلي انا بيان سور اللي ما فهمش هاد يعني شنو هاد الشيء هذا راه غير مجرد تقديم. اللي بغيت نوريكم بلي ان لا فورم ديال التورسور كتبقى هي ولكن هذيك الريزولتونت كتاخد موضع ديالها. يعني باغ اكزومبل قلنا في ستاتيك خدات الفورس. في السينيماتيك خدات لو فيكتور فيتيس انستونتاني دو روتاسيون. في السينيتيك خدات ما في السينيتيك خدات الكونتيتي دو موفمون اللي شفناها. اللي ما شافوهاش بيان سور غادي كلشي غادي ماشي ام جي بل ام في فوالا فيتيس. باغ اكزومبل في التورسور ديناميك la quantité d'accélération n fois l'accélération etc. donc هاد لا ريزولتونت كتاخد لا فورم على حساب فين راني خدام واش في ستاتيك ولا سينيماتيك ولا سينيتيك ولا ديناميك. لو مومون كذلك. المومون في ستاتيك بيان سور شنو هو ان مومون هو اكسيون ميكانيك. تا هو اون اكسيون ميكانيك كي بيرمي دو تورني ولا توردي كيلكو شوز. فهمتوا يعني
ولو مومون عنده علاقة مباشرة وعنده علاقة مع من؟ مع لو مومون عنده علاقة مع لا ريزولتونت. يعني lorsque je parle du moment au point A ضروري ما تكون عندها علاقة مع لا ريزولتونت. باغ اكزومبل في هاد في ستاتيك راه لا ريزولتونت عنده علاقة مع الفورس. يعني كنقول مومون دون فورس. لو مومون باغ اكزومبل الا هضرت في سينيتيك كنهضر على المومون سينيتيك اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك شنو عرفنا في هذا الفيديو؟ عرفنا بلي كاين دي تيب ديال لي تورسور، من بينها التورسور ستاتيك. يعني فاش غادي يفيدني في ليتود ستاتيك ديال الميكانيك دو سوليد انديفورمابل، ياك في ليتود ستاتيك. يعني كي تكون واحد ليتود ستاتيك نتفكر كاع لي تورسور ستاتيك، غادي نشوفو بيان سور تورسور ديال دي ليزون اكسيتيرا. هنا ليتود بيان سور سينيماتيك، هنا ليتود سينيتيك، هنا ليتود ديناميك. دونك شفنا لي تيب ديال لي تورسور، وشفنا بلي ان كل تورسور هادو لا فورم كتبقى هي ولكن كياخد لا ريزولطونت والمومون كياخدوها على حساب ليتود اللي راني داير وفين راني خدام. دونك اتمنى لكم التوفيق. لا تنسوا الاعجاب والاشتراك بالقناه تشجيعا لي لتقديم المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.